مساحة واحدة. أنا بكتبها. أول أداة من أدوات الاستفهام اللي هناخدها يلا مال أو مال واحد. دايما كياض تستخدم بغير العاطفة. كده تمام يعني كده. هو مفيش بيان مفيش وقت أصلا بنت أوكي ماشي عادي يعني بس أهم حاجة طبعا علينا صح؟ تمام صح. أول حاجة هنقولها على يا دائما تستخدم بغير العاطف إذا جاء بمعنى ما أو ما. زي ما نقول مثلا يا ما حال يصل البشر ما اسمهاش كيف حال لأن كتير معنى كيف فأنا عامل ما حال خلاص. يبقى إذن هو ما لهاش حل ما لهاش سؤال ثاني لو بتيجي في وسط الجملة ما لهاش مكان معين بس أهم حاجة ما تجيش في أول الكلمة في أول جملة ما تجيش في أول الجملة. أيوة صور كده. أنت كنت قلت إيه؟ أنت قلت إيه معلش؟ احنا قلنا كلمة يا بمعنى ما أو ما بتيجي دائما لغير العاقل بتسأل دائما على حاجة غير عاقلة خلاص وبتيجي دايما في وسط الجملة ما بتجيش في أول الجملة ما بتجيش في أول الجملة. يعني ما ينفعش نقول أبخر فيها حد إيه؟ لا ليه؟ أبخر فيها حد إيه؟ لا ينفع هو ده كانت أول جملة معناها إن هي دي أول جملة خلاص. هناخد بعض الأسئلة اللي هنجاوب عليها. ما لو عايزين عربي اكتبوا الجمل دي. في من كا ماذا في يد من كا ماذا تدرس في هذا الوقت؟ الإجابة على أي أداة استفهام. إزاي نعرف نجاوب على أي أداة استفهام؟ الإجابة النموذجية أنت ممكن هتشيلي أداة الاستفهام تمام وهتحطي مكانها الإجابة. الإجابة هتحطي مكانها طبعا مع تغييرات ضرائب الجملة. ماشي؟ دي حاجة استمرارية. مثلا هنجيب على أول سؤال احنا قلنا ليه أفكار هل كريم عايزة تقولي مثلا الإجابة النموذجية بتاعتها ميرا هل كويس الله تشكر. لا انا بتكلم على الاجابه ان اداه استفهام هو اصلا اجابتها ميديكو خلاص اللي خدتيه
أنا بتكلم على الإجابة النموذجية، إزاي هتغيري الضمير أو كهار حالة إلى حالة. هنيجي على السؤال الثاني، ليه ضارين يا راجل ما لون عربي؟ ما لون هذه العربية؟ ما لون هذه العربية؟ هنقول يه جاري ماشي، هنشيل اليوم الجملة هنحط مثلا تحليل ما في عبارة يا رب مذكر صح؟ سفيد الأبيض. سفيد أحمر. صرخ يعني. صرخ اللي هو شفت اللون البرتقالي؟ لا مش بعرف قلت لك بصي الالوان عموما في اللون اللي هو الاحمر والبرتقالي. اللون الاحمر والبرتقالي طبعا ايه؟ نارنجي يعني. نارنج مش عارف صراحه. والله نفس اللون اللي بين البرتقالي والاحمر. انا ما قلتش برتقالي، انا قلت اللون اللي بين البرتقالي وايه؟ والاحمر. الأحمر أبيض يعني. ابيض اللي هو لا سفيد يعني. سفيد أبيض. لا هو خلينا درسنا على الاحمر. ده عندك ماشي هو أفضل يعني. ماشي خلاص الأسئلة دي هنا ماذا تدرس في هذا الوقت؟ ماشي ماذا أو ما في يدي؟ هتقولي إيه؟ في يدي يدي أنا تبقى ميرا مين صح؟ ميرا مين في يدي هو عشان كده معنا مش يدي دي عليك الرضا صح؟ هتبقى في يدي ايه بقى؟ القلم كده تفهم؟ ماذا تدرس في هذا الوقت؟ مين؟ أنا لست مين؟ أردو طبعا طيب لو كنت مؤنث تقولي دي كيا بمعنى لا أو ما تواصل نفسك خلاص يا ايه كيا بقى لو جت في أول الجملة لو جت في أول الجملة هتكون بمعنى هذا تمام الإجابة عليها بتبقى بلا أو بنعم نعم هناخد مثلا مثال يا أكو
أردو زمان مثلا هل تحب اللغة الأردية؟ نعم. ليش يا يدرس ليه؟ مش عشان الأعداد. لو مسؤول مهين بتاع عميد مهين بس هتسكت على كده. بص بقى رفض الحتة دي ده في المفعولية كو هنيجي نحوله هتقولي أنا أحب اللغة الأردية هتبقى مجي أو مشكور أردو زبان مثلا أنا أحبها يعني هل أحبها أو لا أحبها معين دي ممكن تيجي للتأكيد على القال التأكيد ممكن ما تتطلعش يعني حطها أصلا بتزود التأكيد كمان. سؤال الآن بقى سؤال حلو كده ايه؟ كهرب كان بقى أكفي ايه؟ يلا الناس بيقولوا عليه كان إيه؟ كان بقى فيه هل طيب في الطبخ أو طبخ الطعام طبخ الطبخ طبخ الطبخ يلا ما هي خالص يا رأس كهانة ايه في عاص هنا فكاخد فيه جميل جملة وكان ممكن يكون مستشفى بس على كان طب جميل ما هي مش ما هي النفس اللي يجي قبل الفعل ممكن لا لا أنا أو لا أصبح لا أصبح وصحبت مين أما مثلا إيه أنا أحبها مثلا ما إيه؟ أحبها يعني بتاع اللغة مثلا السبب بتاع اللغة مش أحبها بنقول مجهي مجهي جي مجهي برضو زمان أحبها أيوة أنا أحب اللغة بس أنا ما تقولش كلام اللغة خلاص سيبي يعني عارف معاك نكمل بقية الجمل لا لسه في جمل جاء في
شد يعني شد رواية. الو الو تقريبا وصلت لما أخذت الدرس أنا بلعب من الأخير أنا ذلك أتوقع يعني ما عرفت أكون يحين هنا هل أنت متزوج؟ هل والدة يعني أمك بتعمل؟ هل أنت مستعد للذهاب معي إلى السينما؟ الإجابة فيلم الجواب عليك 3 بعد من الانتهاء من الساعة بعدها ماليش صلاة في السينما جاني كبير طيار طيار صحيح هنجيب معانا كده ونقول لك أفعال خلاص كده بناخد أفعال من كل يوم أفعال خلاص طيار كمان ما نسأل خلاص أنا مش عارف خلاص أنا ممكن ثواني بس هو لايين هتصرف ايه؟ إيه؟ لايين كده ده مش طريقة كده إيه بيعمل من أجل على بعضها هل أنت مستعد من أجل الذهاب معي إلى السينما؟ ماشي طيب عفوا كده ده بنجيب الأجل أو ليه؟ صح؟ ماشي ثاني أداة استفهام معانا ماشي قهار دي دايما بتسأل عن المكان ما بتسألش عن حاجة غير المكان زي عايز أقول لواحد أين أنت؟ صح؟ برضه أي إجابة على أي أداة استفهام هنشيل أداة استفهام هنحط في الإجابة مثلا أنا أسلم مع غير طبعا ضمير